سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة. جيتكم حبيباتي فيديو جديد، فيديو مغاير فيه مشتريات عيد الأضحى المبارك، ان شاء الله تستفادوا منهم حبيباتي. كاين حوايج اللي عندي بزاف ملي شريتهم، وكاين مشتركات سقسوني بزاف عليهم، على بها حبيت نشاركهم معاكم، وكاين اللي شريتهم يعني سحقيتهم في العيد، راح نشاركهم معاكم ان شاء الله. اول حاجة شريت هذه القرعة تاع كل يوم، يعني شريتها نسحقها même في العيد، نسحقها نحط فيها الماء ولا عندي غير تاع ال jus. وعندي تاني غطا كيما هذا، نسيت ما جبته لكمش، هو جاي plat، قلت تاني نحطه لها، رايحة تولي فخمة خير تاع البلاستيك، وتاع البلاستيك نحب نحطه لها تاع كل يوم. هذه البنات شريتها 35,000. وهذا البنات ال service تاني اللي هبلت عليه تاع ال jus. شوفوا القرعة كيفاه دايرة. القرعة هذه لقيتها شغل ما كانش منها بزاف، على بها عجبتني. هاي اللي كيفاه جاية من تحت. هذه البنات مع الكيسان تاعها جايين تاني هكا simple، عجبوني. هذه البنات كنت شريتها 360. هام لكم الكيسان كيفاه دايرين، كما قلت لكم شريتها 360، ويتباعوا تاني الكيسان هكا وحدهم ب 180 ستة. وشريت تاني هادو les boîtes هايلين البنات تاع الزجاج، هام كيفاه جايين. هذه الصغيرة كنت شريت زوج هكا ب50,000 زوج، يدخلوا حتى ال four وتحطي فيهم الماكلة كي تبقى لك. روعه البنات، عجبوني هادو، جا عندي بزاف اللي شريتهم. هاملك هادو زوج هكا ب50، وهذه شريتها ب75، وهذه شريتها ب85. روعه البنات، صحية، تحطي فيها الماكلة تاعك اللي تبقى، و même تحبي طيبي فيهم في ال four يدخلوا تاني حتى ال four. كنت نشري كل ساعة نشري وحده، و des fois نشري كما هادو شريتهم زوج مع بعضاهم، ومن بعد لقيت هادوك شريت وحده وحده. روعه البنات، ننصحكم انكم تشريوهم. وشريت تاني هذه القرعة تاع الزيت، تاع زيت الزيتون، دايرتها 180 شريتها. وشريت تاني هذه تاع الفلفل الكحل، هذه كنت شريتها 100,000، وكنت حابة نشري تاع الملح mais ما لقيتهاش. وشريت تاني هذا الشاليمو، هذا البنات عندي بزاف ملي شريته. مشتركة سقساتني قالت لي منين شريتيه، شريته حبيبتي من بودواو 180، والله اعلم لك ما خفتش نكذب، هذا يعني عنده بزاف ملي شريته. كي سقساتني واحد الاخت عليه قلت نشاركو باه تدي يعني معلومة. وشريت هذا تاني الموس البنات، روعه روعه، شوف كيفاه جاي منا من تحت، جاي منشار رقيق رايع، يقص لك طماطم البصل. كنت دائما نرحي البصل، ملي شريت هذا الموس عدت ما نرحيهاش، نقصها، يعجبني كي نقصها بهذا الموس. هذا كنت شريته 13,000 من الجرف. هاولكم البنات المنشار جاي رقيق، والله يبارك ما يحفاش، يبقى دايما ماضي ويقطع مليح. وهادو البنات اللي كنتو بزاف سقساوني عليهم، هذا البنات ما شريتهمش، شريت هذه السنيوه هكا كما راهي ب70,000، وديتها عند ال menuisier دار لي هادو الرجلين. وهذه تاني طابله كنت طلعتها عند ال menuisier. هاي ليك هذه البنات طابله مع هادو دار لي برك الرجلين، سقاموا لي 180. وعليها البنات رحت عند النجار، على خاطرش رحت لقيتهم يتباعوا وعجبوني بزاف، لقيتهم هكا برك يتباعوا البنات 230، وانا كما قلت لكم سقاموا لي هادي مع دار لي الرجلين هادو ب 180، يعني ال prix ما شاء الله. كومونديتهم من عنده وجبتهم، بربي ان شاء الله حنزيد ندير وحده كما هذه بنحط فوقها المقلاة الهوائية. عجبوني هذا الموديل. وشريت تاني هذه اللوحة ب80,000، تاني عندي بزاف البنات اللي شريتها. وشريت تاني هذه ب100,000، تاني هكا ديكور، ولا تقدمي فوقها يعني انتي واش حبيتي، ولا تحبي تقلبيها هكا وتقصي عليها، يعني تستعمليها في عده استعمالات. وشريت هادو الشموع يمشيو ب les piles، الوحدة شريتها ب25,000، كنت شاركت معاكم في العيد. كانوا عندي هادو تاع هادو الشمع، هما كي بعضاهم، شوفوا، بصح هادو حقيقيين يمشيو تشعليهم. ما نحبش هكا نشعلهم دائما يخلصوا لي، قلت نخليهم نشعلهم غير في المناسبات، وهادو نقدر نستعملهم يعني كل يوم. درك تشوفوا كيفاه يمشيو هكا ب les piles، يمشيو بثلاثة تاع les piles هكا، تفتح لهنا لداخل. درك تشوفوا كيفاه يمشيو. ها لكم تحطي les piles تاعك هكا ثلاثة ورا بعضاهم هكا، ماما ماشي غلطه. شحال، زوج ولا ثلاثه؟ عفوا، بدات تجيب زوج les piles ماشي ثلاثه. الاخر الفانوس اللي شريته هو اللي ثلاثه، تخلطوا لي. تحطي les piles تاعك هكا وتقفلي، وكي تزيريها مليح راح تشعل لك الشمعة تاعك. عجبوني البنات الله يبارك، تبان كانها شمعة حقيقية وانت حطيها مع هادو. تاني كنت شاركت معاكم برك، جبت باه تشوفوهم. وتحطيهم هكا ما شاء الله. هادو البنات في ثلاثه، هادو في ثلاثة كنت شريتهم ب180، لقيتهم يتباعوا حتى 250. والله يبارك روعه، يعني باقيين كما راهم. وهكا في العيد نحب هكا نجبد هادو الديكورات نبهي بيهم. وشريت تاني هذه الفازا، ولا كان شفيتو البنات في الفيديوهات اللي جازو قلت لكم ما زيدش نشري الديكورات هادو، حصل شريتهم قبل لا كنقول لكم، يعني لقيتها الله يبارك يعني سعر مغري، لقيتها ب 80 الف برك تباع، ولقيتها في واحد البلايص وقيله تباع حتى 150، يعني السعر تاعها لقيتو بقات له هي الاخرى في الحانوت، على بها جبتها. وحطيت لها هادو الوردات، هادو كنت شريتهم من وحده ب 15000، كنت نشري بالوحدة وشريت يعني كمية منهم. تاني عندي فازا داك تشوفوها في ال blanc، ريعه تاني هذه البنات في ال noir ما عنديش، عندي غير في ال blanc. هاي لكم الفازا اللي شريت في ال blanc، روعه تاني هذه البنات، هبلت عليها. mais ال prix تاعها الحق زاد فيا بزاف، شريتها 200000 ولقيتها تباع ب 120. تخيلوا يعني الفرق الشاسع. على بها البنات كي تشريو لازمكم تحوسوا بزاف باه تشريو. وهاوليك الورد تاني اللي فيها، نشري هكا بالحبه كي يبقى لي الصرف نشري بالحبه كما قلت لكم، وحده ب 15، mais يبان الورد الله يبارك يبان طبيعي. هاي ليك. وشريت تاني هذه تاع الحشيشه ولا تاع المعدنوس، هذه الحق راجلي اللي شراها ولا ما على بالي بنات ال prix تاعها، mais هايلة مليحة كتحطي فيها نعناع ولا معدنوس ولا يبقى لك يعني يطول لك مده، يبقى لك مده طويلة. وشريت هذه تاني بنات تاع الكاطو، شريتها 360، روعه تاني، عندي سنيوات يشبهوا لها، على بها حبيت نزيد نشريها هي تاني. وشريت هادو الغلافات تاع المخاد les jetés تاع les fauteuils بربي ان شاء الله. هادو البنات لقيتهم solde في الحميز ما شاء الله، ال qualité تاعهم روعه روعه، كما هذا ال qualité تاعو لولا، كما هادوك اللي خرجوا جدد شفتوهم وجايين هنا من فوق على شغل صوف. هادوك البنات لقيتهم يتباعوا 180 الف معمره و150 فارغة، يعني الله يبارك كارثة ال prix. كنت نشوف معاهم كنت حابة نشري بشوية، من بعد قلت علاه ما نشريش هادو، رايحين يخرجوا لي روعه مع ال fauteuil تاعي، وهكا نكون بدلت العيد ان شاء الله. شريت هذه في ال blanc وشريت هذه في ال gris، même tissu تاعهم البنات هايل خشين. وشريت هذه تاني تشبه لهذه، وراح نكاسيهم بربي ان شاء الله. راح نزيد نشوف واش كيف نحطهم. هادو البنات في ثلاثة جاوني 100000، هما جاو 105000، وقال لي معليش عطيني 100. وهذه كانت عندي تاني، كانوا عندي هادو كانوا عندي في الدار، رايحة نحطهم بربي ان شاء الله مع بعضاهم. normalement يكفيوني يجيو هكا. حبيت نكاسي هذا اللون، حبيت نكاسي هكا الموطارد مع ال gris ومع ال blanc. بربي ان شاء الله كون نلقى حنزيد نشري في هاد la couleur ونزيد نشري في ال blanc، هكا على الاقل الانسان يبدل في العيد ان شاء الله، تبان لنا الدنيا تاعنا مبدله. وشريت تاني هذه السنيوه تاع الحطب تاني روعه، تقدمي فيها. عندي service تاع الحطب، قلت باذن الله راح نبدل شوية ونقدم فيه. وهذه تاني كانت عندي من قبل، كانت عندي هذه من قبل، نسيت البنات هذا السعر تاعها شحال، mais كي لقيت هادو عجبوني، جايين الله يبارك solides وعندهم اليدين. وخممت اني ندير اليدين كما هادو اللي يتباعوا عند ال quincaillerie، خممت نحطهم لهنا وخفت بالك ما يجيونيش ملاح، بالك غتخليها هكا simple. وهادو هما حبيباتي المشتريات اللي شريتهم للعيد ان شاء الله. هكا نحبوا نشريو حاجة جديدة باه نبدلو يطلع لنا ال moral. وان شاء الله حبيباتي ربي يرزقكم ان شاء الله واش تتمناو. وكان هذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. نتمنى حبيباتي ان شاء الله يكون عجبكم، ونتمنى نكون فدتكم ولو بحاجة بسيطة. ان شاء الله حبيباتي كل وحده متمنيه حاجة في بالها ربي يحققها لها في القريب العاجل، امين يا رب العالمين. الى اللقاء حبيباتي في فيديو اخر باذن الله.